السلام عليكم. المهم اليوم ان شاء الله كاين الماتش ديال المنتخب اليوم الحد، لاعبين مع جوج في الكوت ديفوار، الثلاثة ديال المغرب. نمشيو نتفرجوا ان شاء الله، نمشيو للقهوه. المهم البلاصة تقريبا باقا شي ساعة ل3 ان شاء الله. شدينا البلاصة على 9 لان القهوة كلشي غيكونوا عامرين. المهم بقاو معنا، ما تزابيوش، كنصور لكم اي حاجة ان شاء الله، وان شاء الله مربوحه. انتم تكونوا تشوفوا اخوتي، راه باقي تقريبا ساعة الماتش والقهوة كلها عامره. البلاصة راه شاد عليا واحد الدري، ما كل ما هذاك ما لقاش. الناس شاد ديما قبل شي ساعه، كاين اللي يخلص البارح مازال باش يشد البلاصة اليوم. اهلا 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 الزين. ان شاء الله مربوحه ان شاء الله، 2-1 ولا 2-0، هذه 100% وديما مغرب. شكون هو هذا؟ الله يلعنهم والله. هاي الشوط الاول 1-0 للمنتخب المغربي. انتم تشوفوا خوتي، المهم سال الماتش على القهوة ورايا الناس بداو يخرجوا 1-1. المنتخب المغربي الصراحة ما دار والو، كنا متوقعين اكثر ولكن ما دار والو. واش ما عرفنا واش الحراره، 100% الحرارة اخوتي، الحرارة والرطوبة راك عارفين جوج، هي حرارة كتكون بزاف في افريقيا. المهم كنتمناو الماتش الجاي راه كاين مع 9 ان شاء الله، الاربعاء يديروا شي حاجة مع زامبيا ان شاء الله.